تحويل مالي من المانيا وجميع انحاء العالم لسوريا بارخص الطرق، تحويل عن طريق تطبيقين. الاول رح يكون تطبيق Revolut بتعرفوه، والتطبيق الثاني اسمه امانه Send. كلنا بنعرف انه التحويل بين اليورو والدولار ب Revolut اسعار منافسه، هي ما فيها نقاش. واذا بدك تحط مصاري من بطاقتك البنكية ل Revolut كمان ما في مصاري. بتفوت عندي على ال bio بتلاقي رابط مشان تسجل على بطاقة Revolut مثل موضح بالشاشة، وبتطلب البطاقة وبتنزل أمانة Send من Apple Store أو Play Store وبتعمل توثيق. وبعد ما تخلص توثيقات بتفتح بتطبيق أمانة Send لنبلش الإرسال. أول شي نتأكد إنه نحن عم نبعت USDC، وبنحدد البلد والمحافظة، وبنحدد إنه نحن بدنا دولار نبعت. ولحتى المستلم يوصله عدد صحيح 400 مثلا، بنكتب 400 بهي الخانة. آخر شي بيطلع المجموع 414.37 سنت، هدول اللي بدنا نبعتهم للتطبيق. نضغط على ابدأ بإرسال الأموال. إذا أنت أول مرة بتبعت فبدك تحط تفاصيل المستلم، بس أنا مو أول مرة فبياناته محفوظة وبختاره. بعدين بيطلع بيانات الإرسال، بنتأكد منه، بنكبس تأكيد طلب الحوالة. مثل ما شايفين معكم ساعتين لحتى نبعت 414.37 سنت. ننسخ عنوان المحفظة من زر النسخ، ولا تنسوا لازم يكون الإرسال عن طريق شبكة Polygon. بعدين بنفتح Revolut مرة تانية، نضغط على زر كريبتو هون تحت، بعدين بنعمل بحث عن USDC وبنختاره. بعدين بنكبس 3 نقط، بعدين send، بعدين من خانة البحث بنعمل لصق مثل ما انكم شايفين، وبنشتري ال USDC. وما بننسى انه الارسال بشبكة Polygon، بس هي الخطوة المهمة لازم ما تنسوها. ومبروك عليك ارسال، خلال ساعات قادمة رح يجيك رقم الاشعار مثل هذا. طبعا هي طريقتي بالتحويل، انا بس شرحت، ماني جابرك بشيء، انت اذا حبيت الموضوع حبيته، ما حبيته. في ناس كثير مثلا بيقولوا انه الطريقة طويلة ومعقدة وما بعرف شو. انا متعود على العملات الرقمية فبعرف كل شيء، لانه من هون ل10 سنين بيكون العملات الرقمية مثل العملات الورقية. هلا ايه، ونسيت لكم كل 100 دولار فوق منهم تدفع 2 دولار زيادة. روح استكشف لحالك لبين ما انزل لك الفيديو الثاني كيف تستثمر بال Revolut.